السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ أولاباك، مرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. هذا الامتحان اللي كتشوفوا قدامي هو واحد الامتحان، ما غاديش نقول لكم ديال واش ديال لابواط ولا ديال اونتيغون ولا ديال لو دارني جور دان كونداني. علاش؟ باش نبين للتلاميذ بانه واخا ما كتعرفش اش من مؤلف، واخا ما مبريباريش المؤلفات، واخا ما خدمتيش مزيان، تقدر انك تحصل على 2 النقيطات ولا 3 ولا 4 حتى ل5 النقيطات فابور. تبع معايا دابا الاخوان، هذا امتحان. دابا انا كنهضر بصفه عامه، يعني تلاميذ لا اللي عارف لا اللي ما عارفش، هذا امتحان. دابا تخيل معايا، انا غنسولكم سؤال، واش كيبان لكم شي ديالوغ هنا؟ واش كيبان لكم شي حوار؟ كيبانوا لكم الشخصيات في هذا النص؟ اكيد الجواب هو لا. اذا اول حاجه غنديرها في عقلي، غادي نستبعد اونتيغون، حيتاش اونتيغون ضروري يكون فيها حوار، وغادي نجي للامتحان اللي فيه اونتيغون. سي بون مزيان. اذا غيبقى ليا لو دارني جور دان كونداني ولا بواط. ملي غادي نقرا الكلمه الاولى، لو سوار في المساء، جو ريفان à la maison mort de fatigue، رجعت للدار ميت يعني بالعياء. مي تري فور دو ما جورني، ولكن داز عندي واحد النهار زوين. تري فيير باردون دو ما جورني، داز عندي واحد النهار زوين وفخور به. مزيان. دوفون مي بارون، قدام والديا. اذا غنوقف هنا، استعمل ليا جو وقال ليا مي بارون، قال ليا انا ووالديا هنا مي بارون، فاوتوماتيكمون غنعرف بان الراوي ديالنا كيهضر على راسو وقال هنا مي بارون والدي. اذا شكون؟ كنظن اننا كنهضروا على لو ناراتور اللي هو سيدي محمد. وبالتالي فإن المؤلف ديالنا اللي كنهضروا عليه حنا هنايا هو لا بواط ا ميرفي. فغادي نجي لهذا الجدول، انا ما غنكملش النص، والله ما غنكملو ياك، غنجي لهذا الجدول. قال لك هنا recopier et compléter le tableau suivant par les informations qui conviennent. نملا الجدول 0.25 في 4، يعني 4 ديال 0.25 هي نقطة. لو نون دو لوتور، شكون اللي كتب لا بواط ا ميرفي؟ احمد الصفريوي. تيتر دو لوفر، العنوان ديال هذا المؤلف، لا بواط ا ميرفي. دات دو بوبليكاسيون، امتى تنشرات؟ 1/9/54 1954 1954. النون دو ناراتور، الاسم ديال الراوي سيدي محمد. دخلت عليكم بالله، هذا واش ضروري نكون انا مجتهد باش نجاوب عليه؟ ضروري نكون كنقرا مزيان باش نجاوب على هذا؟ اكيد ماشي ضروري، الله يرضي عليكم. السؤال الثاني، pour situer ce texte، باش نأطر هذا النص dans l'œuvre في المؤلف، بالنسبه للمؤلف، répondez avec précision aux questions suivantes. نجاوب على جوج الاسئله بدقه، عندك A و B، 0.5 لكل وحده. اش قال لك؟ de quelle activité le فقيه avait-il chargé ses élèves pour se préparer à la fête de la Shoah؟ قال لك اشنا هو النشاط اللي الفقيه عطى التلاميذ باش يستعدوا لعاشوراء. اذا اوتوماتيكمون ملي قال لي انا عاشوراء، فغادي نعرف ان هذا التكست هذا كاين من شابيتر رقم 6 اللي فيه لي بريباراتيف دو عاشوراء اولا دو لا شوا. السؤال الثاني، دو كيل رول افيتيل شارجي لو ناراتور؟ اشنا هو الدور اللي تعطى لو ناراتور من طرف الفقيه؟ واش ضروري الاخوان هذا السؤال الاول والثاني نقرا انا النص باش نجاوب؟ راه معلومات عامه. ملي كندوز للسؤال 3 و4 و5 و6، ديك الساعات متفق معكم. انا غنوريكم السؤال دابا، وقفنا في السؤال 3. ها هو السؤال 3. دابا غنجيب لكم ورقه اخرى، ها هي السؤال 4. ها هو السؤال 4. قال لك اسيدي لو بوتي طونفون ايت épuisé. هاد الجمله هادي، le petit enfant est épuisé point virgule et il est très content de sa journée. Le petit enfant عيان بزاف او لا عيا بزاف، il est très content de sa journée، ولكن فرحان بداك النهار ديالو. مزيان. قال لك relier les deux propositions ci-dessus en employant bien que. اذا هاد الجوج الجمل فغادي نربطهم بواحد البرونون رولاتيف، بواحد الضمير اللي هو bien que، فغادي نديرو بيناتهم وغادي نغير ترتيب الجمله باش يكون عندي جمله صحيحه. غنجيب 0.5 فقط. انا كنقول لك هذا الشيء لا علاقه له كاع بالمؤلف، متفقين؟ عطيتكم غير اكزومبل. ولنا حديث وبقيه غنشوفوا كيفاش نتعاملوا مع ورقه الامتحان في الفيديو المقبل باذن الله. السلام عليكم.